مش اول مرة équipe في العالم تخسر finale. تغزل الجمهور كيفاش فرحان بجمعيته، ما نحملوا مسؤولية حتى لحد، لا المعلول لا الجوارات. عادي جدا، ça arrive يصير. برشلونه خسرت finale contre الانتر، عادي، وجمهورها لقاه. l'Espérance عندها جمهور كبير ومش ناقفوا مع جمعيتها، والعام الجاي على البوديوم وما نهزوش وما يسالش زاد. finale قدرة ربي finale. جمهور ترجي كبير، اكبر من برشا حاجات، واذا كان ما يقفش مع جمعيته معناتها في période كيما هذايا، ما شكون باش يقفوا معاه؟ جمهور الترجي ديما هكا في وقت الجمهور اللي يحب l'Espérance وقتها في الغصره يعني. جمعية خسرت، صحيح خسرت، نعاودوا نصلحوا، ماهيش la fin du monde. équipe تلعب على تيتروات، باش يجي نهار باش تخسر فينا. هما جمعية ما عملوش ال rendement اللي يلزم ترح الاهلي، اما احنا رانا واقفين معاهم، ديما نقفوا معاهم، احنا نقفوا مع l'Espérance راه، وهذاك باش ترجي قوية راه. virage تراجي راه يحب المكشخ ويحب التراجي، وبقدرة ربي باش نخدموا للتراجي. هزينا Champions League ولا ما هزيناش، رانا مع التراجي حتيكش للممات. réaction فاجاتني، واحد من الناس معناتها تلقى الجمهور نتاعك سنتي كيما هكا، هذا ما يعطي الا معناتها شحنه جديدة لل groupe نتاعنا اللي تو معناتها باش نتوينا صفحة ال Champions League. صحيح معناتها خيبه امل كبيره، mais بقدره ربي باش نعاودوا نبنيو من الاول جديد. عندنا البطولة تو ان شاء الله بقدره ربي نبداوها بمقابله جرجيس، بقدره ربي نرجعوا نستحق البطولة كما يلزم. هيك سمات معناتها الكبات الكبيره، سمات الجمهور نتاعها الكبير اللي ديما يقف معها، est-ce que في الباهي ولا في الخايب. يعطيهم الصحة ما قصروش بالحق، معناتها عطاونا شحنه كبيره، خاطر احنا كنا معناتها كنا متاثرين برشا معناتها على الماتش، mais الحمد لله، الحمد لله نلقاو واقفين معنا ورجال، وان شاء الله ديما هكا، ان شاء الله نعودوهم نزيدوا نفرحوهم اكثر. جمهور الترجي كما نقولوا جمهور كبير، وراهم معنا في الفرحة وفي ال défaite كما نقولوا هكا، moralement يطلعونا ال moral bien باش ان شاء الله نكملوا في ال championnat مليح، وان شاء الله العام الجاي نهزوا لهم ال championnat. كما نقولوا équipe professionnelle وجمهور ثاني professionnel، كما نقولوا يحبوا الفريق تاعهم، وان شاء الله نكملوا هكا ان شاء الله. خوتنا في جمهور الترجي بارك الله فيهم، انا نقول يمكن اليوم موجودين بعدد اكبر من عملناه الوقت اللي هزينا. نشكر الناس اللي وقفوا خاصة اليوم والبارح ومن بعد المباراة، معناها بارك الله فيهم. الجمهور هذا الترجي اللي نعرفوه كلنا émus دخلنا لل terrain، يعطيهم الصحة.